شو اسطوب حضرت لكم يعني شو اسطوب كان كملت العصير كاع ما تقلعش كاع تقريبا ما تدورش كاع. السلام عليكم، تحياتنا خاوتي. ديبلاسمون على جال ماشينا لافي كوندور. عيط لنا السيد، رفدنا ماتريالنا، دخلنا ليه نشوفو في الماشينا لافي هذه واش بيها. حسب ما فهمنا من السيد قال لك كي نخيل البروغرام تاعي سكر الباب بصح الماء ما يدخلش. دينا فيريفو في الالكتروفان فيها دو بوبين، البوبين الاولى لقيناها محروقه، البوبين الثانيه لقيناها لاباس عليها. في هذا الكا البوبينه الالكتروفان لازم يا قلت لك دوكا جبنا له الكتروفان جديده بدلناها ولا تمشي مريقله. الماشينه حالتها مهيونه شويه. تحاولوا تحافظوا على الماشينه تاعكم، ونصيحه واحده اخرى ما تستعملوش صابون الغبره. سلام.